السلام عليكم ورحمة الله. هذا الفيديو نشرح فيه طريقة تغيير سير التايمينج أو سير التوقيت في السيارة. ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي، وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل. نرخي البراغي اللي تثبت الدينامو أو الشاحن حتى ننزل الدينامو إلى الأسفل ونفك السير الخاص فيه. وظيفة سير التايمينج هو نقل الحركة ما بين عمود الكرنك وعمود الكامات بالنسب المطلوبة، بحيث أن يوازن ما بين حركة المكابس وحركة الصمامات الخاصة بالوقود وأيضا بالعادم. في عندنا كرسي للمحرك عبارة عن مانع للاهتزاز، نفكه من مكانه مع القاعدة الخاصة فيها. أسباب تلف السير: أول سبب هو انتهاء العمر الافتراضي للسير، وأغلب الشركات توصي بتغيير السير كل 100,000 كيلومتر، لأن بعد هذه المدة السير يبدأ يرتخي بسبب الحرارة العالية والإجهاد، ويسبب مشاكل في التوقيت الخاص بالمحرك. والسبب الثاني بيكون التعرض الشديد للحرارة العالية إذا ارتفعت حرارة المحرك، وأيضا الإجهاد المستمر، وهذا يسبب تشققات تظهر على السير، وأيضا تظهر عليها علامات الجفاف. كذلك مهم جدا أن ننتبه على أي تسريبات ممكن أنها تظهر في مكان تركيب سير التوقيت، لأن تسريب الزيوت على المطاط راح يؤدي إلى جفاف المطاط وتآكلها بشكل سريع. في عندنا قطعة معدنية توصل ما بين كرسي المحرك وبين جسم المحرك، نفك هذه القطعة. طبعا المكان راح يكون ضيق، في عندنا برغيين نقدر نوصل لها من جنب المحرك، وأيضا البرغي الثاني نوصل لها من تحت السيارة. أعراض تلف السير بيكون على شكل تغير في اللون، وأيضا نشفان وجفاف للسير، وظهور تشققات في أجزاء مختلفة منها. أما إذا أهملنا تبديل السير في الأوقات الصحيحة فلا قدر الله ممكن أنها توصل إلى انقطاع السير أثناء عمل المحرك، وهذا يسبب نتائج خطيرة على المحرك من مثل تكسر الصمامات أو المكابس وعوجاجها، ومشاكل أخرى تكون مكلفة جدا على المحرك. حتى نفك سير مضخة الباور، نفك هذا البرغي اللي يثبت المضخة، وندفع المضخة إلى جهة المحرك، وبعدها نفك السير. في عندنا براغي تثبت الغطاء البلاستيكي الخاص بسير التايمينج، نفك هذه البراغي وندور الغطاء حتى نطلعه من هذا المكان. في عندنا غطاء بلاستيكي آخر في الأسفل، بنلاحظ أن في عليه أرقام 0 و5 و10 و15. لازم ندور بكرة الكرنك وفي عليه نتوء، نخلي هذه العلامة موازية للرقم 0.
كذلك عندنا هني علامة أخرى على بكرة الكامات، نلاحظ أن في دائرة على البكرة، وهذا أيضا خط صغير على جسم المحرك، لازم هذه الدائرة تكون موازية للخط الصغير. ندور بكرة الكرنك باتجاه عقارب الساعة ونتحسس باليد العلامة حتى توصل إلى الرقم 0. بنلاحظ هنا أن العلامة الموجودة على بكرة الكرنك موازية للرقم 0. في الأعلى بنلاحظ أن الدائرة الموجودة في بكرة الكامات مش موازية للعلامة، وهذا معناه أن لازم ندور عمود الكرنك مرة أخرى. ندور عمود الكرنك دورة كاملة ونخلي العلامة على 0. هنا بنلاحظ أن البكرتين مثبتين على العلامات الخاصة فيها، وبهذه الطريقة بيكون السير جاهز للفك. نثبت بكرة الكرنك باستخدام مفتاح المواسير حتى نقدر نفك البرغي الخاص بالبكرة بدون ما البكرة تلف. إذا كانت البكرة ماسكة في مكانها، ممكن أن نرخي البرغي إلى أعلى شيء ونستخدم أداة بيرنج بولر، ونستخدمها بهذه الطريقة حتى نطلع البكرة من مكانها. أنا عندي البكرة ما كانت ماسكة في مكانها وطلعت معي بسهولة. نفك البراغي اللي تثبت الغطاء البلاستيكي في الأسفل ونطلع الغطاء من مكانه. في عندنا بكرة تشد السير، هذه البكرة نفك البرغي الخاص فيها، وفي معاها زنبرك نستخدم كماشة ونفك هذا الزنبرك من مكانه. بعد ما فكينا الشداد بنلاحظ أن السير ارتخى، نطلع السير من مكانه ونجيب السير الجديد. نبدأ في تركيب السير الجديد من بكرة الكامات من الأعلى، ونخلي السير في مكانها على البكرات مثل ما كان.
من الأسفل نركب السير على عمود الكرنك وبعدها على بكرة مضخة الزيت، وبهذه الطريقة بيكون السير جاهز للشد. نستخدم الكماشة ونشد الزنبرك إلى مكانه، وراح تكون العملية شوي صعبة لأن الزنبرك هذا قوي. بعد ما نشد الزنبرك نتأكد أن السير مشدود في كل الأماكن بنفس النسبة. نحرك السير بين البكرات ونتأكد أن أسنان السير متوافقة مع أسنان البكرات اللي موجودة. إذا كانت الأسنان مش متطابقة ممكن نشد السير باتجاه بكرة الشد شيء بسيط، راح يجلس في مكانه بشكل صحيح. بعدها نشد البرغي الخاص ببكرة الشد. بعدها نبدأ نرجع باقي القطع في أماكنها مثل ما فكيناها. في نهاية الفيديو ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي، وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل.